احنا عثرنا على الفاسدين، اعتبر فاسدين ماكو، انتهينا؟ لا، المصانع والمعامل هاي الخطوة الاهم اللي هو مطلب كل الشيعي. انا شفت المقطع واصل نص مليون اللي انا حكيت على المصانع والمعامل، شفت الشعب العراقي كله يقول هي هاي الخطوة اللي نريدها. ولهذا خلي يكون مطلبكم المصانع والمعامل والزراعة، لابد ان تفعل، لابد ان يفعل هذا الامر. المصانع والمعامل، نعم، والزراعة وامر استقرار الكهرباء، هاي امور اصولية بديهية. هاي توفير فرص عمل للشباب على مود انت تخلص، ما الشاب بعد يشرب مخدرات. هو ليش يشرب الممنوعات؟ هو ليش يشرب؟ هو يشرب من الضيم مالته، شارد من الواقع، يريد شيء يطقه يدوخه يسطره، هو اكو غيرها؟ فهم من شافوا وقت فراغ، ليس مبرر لهم، نعم ليس مبرر، بس هم شافوا وقت فراغ، من شافوا الفراغ هاي راحت انحرفت وهذا انحرف. بس اذا هو اكو خبزه وياكل او يطلع وجهه شوية يحومر، يقدر يطلع يتونس يغير جو، بعد ما يفكر بالسوالف هاي المال المراهقين. واضح؟ مع احتراماتي لهذه الاعمار، يعني اقصد مراهقين ليس اعمار، اقصد طايش، يعني طالع عن الطريق، ولا المراهقين هم ما شاء الله عليهم فيهم مثقفين واعيين.